ابعد عن اللي طبعك مش طبعه، لان الطبع عمره ما يتغير، ولان اللي ملوش اصل ولا انت غالي عليه هيصغرك قدام نفسك قبل الناس. وابعد عن الكذاب والخاين، لان الكذاب والخاين عمره ما يبقى مخلص، ولانك هتضيع وقتك معاه وعمرك معاه في البحث عن الحقيقة وسط كلامه. وابعد عن اللي هنت عليه ولو مرة، لانك هتهون عليه 1000 مرة. وعن اللي عارف ايه بيضايقك وايه بيأذيك وايه يضرك وجاب ملح وحطه على جرحك. ابعد عنه وانت موجوع بس محافظ على كرامتك، بدل ما تفضل قاعد جنبه بتنزف ومستنيه يحن عليك. وابعد عن الناس القاسية اللي ملهاش قلب. وابعد عن الأناني اللي مش شايف غير نفسه، مش بيبادلك العطاء. يعني معقولة تحرق صوابعك عشان تطفي شمعة حد أناني؟ وابعد عن اللي دايما مش شايف أخطائه، أو أخطائه هينة عليه، أو شايفك دايما سبب في أخطائه، مش شايف أخطائه أساسا. لأن اللي لا يملك ثقافة الاعتذار هتضيع وقتك وعمرك معاه في الجدال. وابعد عن اللي اختار صحبة غيرك على صحبتك، وفضل متعته الشخصية وأهواءه عليك. لأن اللي بيحبك وباقي عليك، والله لو جابوا طوب الأرض وحطوه تحت رجله، والله لو مين أغراه، هيفضل شايفك أجمل إنسان في العالم وهيفضل معاك. وابعد عن اللي حاولت تقرب له وتطيب بخاطره وهو كسر بخاطرك، واللي حاولت تقرب منه خطوة وهو فضل واقف في مكانه مش عايز يقرب منك، واللي حاولت تغير نفسك مرارا وتكرارا علشانه وهو مش عايز يغير من نفسه، لا ده شايف ان تغييرك واجب عليك. وابعد عن اللي سامحته مرة واتنين عشان باقي عليه وبتحبه، بس هو شايف ان ده ضعف منك وما قدرش كده، وشايف ان تسامحك معاه واجب عليك ولازم تعمله. وابعد عن اللي احتجت له في شدتك وعمرك ما لقيته جنبك يطبطب عليك ويطيب بخاطرك، لا ده انت كمان تبعد عن اللي بالفعل ممكن يكون موجود جنبك وحاسس في وجوده بالوحدة والبرود وعدم الأمان. ابعد لما ما تلاقيش اللي يحس بيك وتحس معاه بالأمان والثقة والاحتواء والهدوء النفسي. ابعد لما تحس ان مشاعرك ناحيته اتغيرت وصدق احساسك. ابعد لانك تستاهل الاحسن والافضل، وتستاهل حد يحبك ويقدرك ويحبك زي ما انت، حد يزودك وما ينقصش منك. ما تبصش وراك تاني علشان اللي هيخسرك مش هيعوضك تاني. اقولك على حاجة، ابعد من غير ما تعاتب، علشان العتاب اتعمل للناس اللي انت باقي عليهم، وخليك دايما باقي على اللي باقي عليه. ولا اقولك على حاجة تاني، انك تبعد وتنسحب من حياة حد خان عشرتك واذاك، دي مش قلة اصل ولا ندالة، دي منتهى القوة والجدعنة مع نفسك.